بسم الله. طبقات في برنامج كريتا، هو برنامج اوبن سورس ومجاني. الموضوع اللي قلت فيه سهل جدا وبسيط، تقدر تنشئ اي لاير وتيجي هنا تقول له انا عايز ارسم بنت لاير او جروب لاير او كلون لاير او فيكتور لاير، زي ما انت حابب تضيف اي لاير انت عايزها. اللاير دي تقدر ترسم عليها اي حاجه، وليكن مثلا ترسم مثلا بالفرشه حاجه بالشكل دوت. في اي لحظه عايز تدفي تخفيها تقدر تخفيها، عايز تقفلها بحيث ان محدش يقدر يعدل عليها تقدر تقفلها، وهكذا. تقدر تسحبها وتنزلها تحت الليارات، فتقدر تتحكم اللير اللي فوق هي اللي بتغطي على اللير اللي تحت. مثلا اللير دي مغطية على الجزء اللي موجود في اللير تحتها، ممكن تسحبها وتنزلها كده فمش هتظهر معاك. تقدر تعمل جروب لير. الجروب ده تقدر تحط فيه أكتر من لير بالشكل دوت اهوت. معنى كده إن كل الليرات اللي موجودة هنا تقدر تخفيها مرة واحدة، تقدر تسحب كده، فكل الليرات موجودة في مجلد تخفيهم كلهم مرة واحدة لو أنت حابب. تقدر تعمل لي ديت رينيم، تقدر تعمل لها كات لير أو كوبي لير وتنسخها في مكان آخر، أو ممكن تعمل لهم ميرج، يعني ممكن تيجي على الاتنين دول وتعمل لهم ميرج بحيث يبقوا لير واحد بس. تمام زي ما أنت حابب ميرج، فبيقول لك هتموجوا مع اللير فيصبحوا اللايرين تبقى لير واحد بس. تقدر تيجي هنا وتتحكم في الاوباستي، درجة الشفافية اللي انت حاببها، فلما بقت شفافة اصبحت اللي تحتيها تقدر تشوفها بسهولة. تقدر تلغي اللاير دي، تقدر تتحكم في مين الاب ومين داون، تقدر تعملها دوبليكيت. تقدر تيجي هنا في الخصائص بتاعتها، تغير شفافية، تغير الكلر ليبل، تعمل لها لوكت، تعمل لها الفا، تتحكم في الشانل اللي متفعله معاك. تقدر تيجي هنا وتدخل على الخصائص بتاعتها، او تقول له انا عايز ادخل على اللاير ستايل، فتبدا تقول له انا عايز اضيف لها مثلا دروب شادو، عايز اضيف لها انر شادو، وتتحكم في الاتجاه بتاعها، تتحكم في الشفافيه بتاعتها، تتحكم في اللون، في السايز زي ما انت عايز، عايز انر او اوتر هتقدر تتحكم فيها. تمام خلينا نطلع اللاير دي قدام فوق خالص. هتقول له هنا لاير ستايل، وتبدأ بقى تقول له مثلا عايز اوتر جلو، عايز انر جلو، دروب شادو، يبدأ تظهر المؤثرات معاك زي ما تشوف. ممكن تخليها ستوبت بالشكل دوت، تغير السايز بتاعها، تديها اي شفافية انت عايزها، تغير الكلر بتاعها لون تاني غير الاسم. فالليارات قوي جدا في البرنامج، وتقدر تتحكم في اللوحة بحيث تطلع شكلها حلو زي ما